اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. عواشر مبروكه. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم هاد العسل هذا اللي كيتحضر بسرعة وكيتحضر في وقت وجيز. اللي باقا ما حضرت شي حاجة راه باقي الحال. المهم بغيت نشارك معكم هاد العسل. شوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي، بقاو معايا لاخر الفيديو. اول حاجة خديت هنا قلب نتاع السكر، غادي نضيف له يطرو ونص نتاع الماء ونخليه يذوب على خاطرو. بالنسبة اللي ما عندوش قلب ديال السكر يدير 2 كيلو نتاع سنيده. هنايا غادي نخليها ليلة كاملة هاد السكر هذا حتى غيذوب على خاطرو. بامكانكم تخليوه نتوما غير واحد 2 الساعات ولا المهم على حسب فاش غادي يذوب وصافي. صافي من بعد هنا خديت واحد الحامضه قطعتها كيف ما كتشوفوا، حيدت لها هذاك العلف ديالها او الحبوب داك اللي كيكون فيه هذاك العلف كامل نحيدوه باش ما يمرمرناش العسل. صافي وخليته كيطيب على عافية مهيله كيف ما كتشوفوا، راه ما كياخذش كاع الوقت. خليته كيطيب حتى غادي نشوف داك الحامض، حتى غادي نشوفوه ولا اللون ديالو تبدل. وغادي ناخذ واحد الكاس نتاع ماء الزهر، راني وريته لكم قبل في التصويره اللي استعملت انا هنايا، ها هو الكاس. صافي وغادي نطفي به هاد العسل هذا وغادي نحركو وغادي نطفي عليه، ما غاديش نولي نخليه عاد يزيد يطيب. صافي كيف ما كتشوفوا بهاد كيبان لكم بانه راه يعني سائل بزاف، ولكن هو راه غير غيبرد. صافي غادي يبقى يقصح شي شوية. صافي كيف ما كتشوفوا، شوفوا اللون كيفاش كيتبدل الحامض كيفاش كيولي. هنا غادي تعرفوا في هذه المرحلة غادي تعرفوا بان راه العسل صافي طاب. ولا غادي تاخذوا واحد الطبيصل وغادي ديروا فيه شوية ديال العسل وغادي تشوفوه بانه راه صافي منين كيبرد راه شوفي اللون ديالو كيفاش كيولي. انتم كتشاهدوا كيولي اللون ديالو وحتى القوام ديالو كيجي بحال العسل يعني عادي. نتمنى يعجبكم الفيديو، درت لكم غير خفيف ظريف ما طولتش فيه وراه ساهل زعما كيجي زوين وما فيهش بزاف ديال التماره ولا كيوجد بسرعة. نتلاقاو فيديو جاي وما تنساوش واحد like و bye bye.